رسالة يقولها لحسين الشحات، خاصة في ظل الظروف الصعبة اللي هو فيها، وهو كان في علاقة خاصة بينهم على الخط النهاردة، ان هو اداله وثق فيه وحسين كان عند الموعد النهارده، يقول له ايه؟ Und du hast mit ihm auch gesprochen an der Linie. Was sagen Sie zu Hussein heute? Ja, also hat war ja längere Zeit verletzt. Er hat dann هو طبعا كمان كان مصاب قبلها بفترة. Im letzten Spiel in Kotten ist er noch ein paar Minuten rein. نزل في ماتش القطن، نزل خد دقايق من المباراة بعد تجهزه من ماتش القطن. Hat dann eigentlich auch gut trainiert jetzt die letzten Tage. وبيتمرن كويس جدا من بعد ماتش القطن. Gut hatte dann mit dem Tod seines Vaters dann noch nochmals كمان بعد وفاة والده كان الأمور صعبة على مشاعره، كانت صعبة جدا طبعا أنت تعيش إحباط زي ده وحزن كبير زي ده، لكن هو جاي لي وإحنا اتكلمنا مع بعض كتير واديت له يوم أجازة عشان يقدر إن هو يشتغل ذهنيا ونفسيا على إنه يتخطى المرحلة الصعبة دي في حياته. ورجع وقال لي أنا دلوقتي جاهز وقادر إن أنا أقدر أشارك، وكان بيتمرن كويس قوي. أنا كنت عارف طبعا إن هو بعد ظروف زي دي صعب إن هو يبقى 100% موجود، إنه يلعب من أول المباراة هيبقى صعب جدا، لكن مع الكواليتي اللي عنده ومهارته الفنيه عاليه جدا والحرفنه اللي عنده قدر ان هو يساعدنا جدا وجاب جونين حلوين قوي.